رأى ثعلب ديكا جالسا على غصن شجرة فكر الثعلب في حيلة تجعل الذيك ينزل فيأكلته. نادي الثعلب على الديك وقال: أيها الصديق انزل حتى نصلي معا. فقال الديك: لي صديق نائم تحت الشجرة، أيقظه ليصلي معنا. نظر الثعلب إلى الشجرة فوجد رجلا وبجانبه عصا طويلة. فول الثعلب هاربا، فقال له الديك: إلى أين يا صديقي؟ قال الثعلب: لقد نقض وضوء.